تخيل معايا صاحبي شي وحدين وعنده الايفون وما خدام ما ردام، كي داير ليها الله اعلم. من اين لك هذا؟ فهمت؟ حنا طمنا على الخرزه ديالك كي بقات، فهمت ولا لا؟ لا دراري ولا دريات، واش فهمتي؟ تعرف بنادم ما خدامش وستر الايفون وهاد القحاب بحال ما عندكمش الجيوبه غادي شاديه في ليدك. حنا ماشي حسدناك ولا شي قلوه، حنا بغينا نعرفو خرزتك كي بقات، فهمتي؟ ما خدامش ما تبقاش تجبد ايفون قدام بنادم، راه كلشي غادي يشك، فهمتي؟ انا راه توقف قدامي وانا عارفك ما خدامش وعندك ايفون راه نقول هذا زامل، ما يحيدهاش لك الطبيب. وتي عندك ايفون وما خداماش، يعني شي جارية وشي عاهره مقوده في كرها، فهمت ولا لا؟ حيت في هذا الوقت هذا راه كاينين دوك الخرفان اللي كيخلصوا وكيعطيو العاقه وكذا، وحنا راه ما سوقناش فيك، فهمتي ولا لا؟ وماشي حسدناك زعما ولا شي حاجة، ولا حنا باغا كطمنا على الخرزه ديالك كي بقات، فهمتي ولا لا؟ لا دراري لا دريات. ولا دخلتي اخويا للدار ولقيتي اختك وانت عارفه ما خداماش، لقيتي عندها ايفون راه داير 2 مليون، فهمتي ولا لا؟ غتقول لها تعالي اختي نقلب لك هذيك الخرزه عندك ولا ديها للسبيطار، فهمتي؟ دير لها certificat وهاد القحبه، فهمتي ولا لا؟ حدا تراميكم اصاحبي وحدا وبناتكم وحدا وقلاويكم اصاحبي.